هذا اكثر مطعم مميز بديالى، واتحدى اي وكالة تقدر تنافسه. اعتبره مميز لانه مختص بس بالدجاج المشوي. من هاي الدجاجة بس راح يطلع اكثر من 40 item، يعني هواي نكهات وطعم مميز راح يرضي كل الاذواق، واعتبره من انسب المطاعم اللي موجودة بدياله. اللي بيدي هو اشهر طبق والاكثر مبيعا ويكفي شخصين، فاذا عندك صديق عزمه على هذا الطبق، اثنينكم راح تحبوه. اسمه ال One Bite، تجي ثمان قطع، كل نكهتين شكل، وينزل وياها بيبسي ضيافة وبسعر 12,000 بس. اما هاي فهاي اكثر شيء مشهورة بفروج ونص، الكعكه، تجي قطعتين بهاي الكمية وبسعر 6000. عصا الطبل شي خيالي بصراحة، كل ما اجي لازم انزل عصا الطبل، واكثر شيء اتعنى على موده وبدون مجاملة هي العرايس، عندهم كلش طيبة. هذا الطبق اسمه الفزعة، وصدق يحتاج لفزعة من شخصين الى ثلاثة، نكهاته مختلفة وطعمه مميز. والكبة الموصلية بالطريقة اللبنانية، بصراحة ما اعتقد راح اكل اطيب من عندها. هواي ايتمات واطباق، وهذا هو الصاروخ. كوني من محبين الدجاج فهذا اكثر مطعم قريب علي وارشحه لكم تستلذون بيه. جربنا هواي اطباق، بس بالنهاية المنيو فاز بيه هواي اكلات انتظركم تجربوها. المكان كلش هادئ ونظيف ومريح للعين، وبيه مكان مخصص للعوائل. ليش يعتبر مميز بعد؟ لان المكان صاير بنص منتجع او متنفس للعوائل، اطفالكم راح تستمتع وانتم راح تحبون الاكل والنظافة والطعم بعد. حتى اذا عندكم مناسبة فهم مستعدين يجهزوا لكم مناسباتكم بنتيجة تبيض الوجه. عن نفسي انا اعتبره مميز بعد، بس ليش؟ كل الدجاج مشوي على الفحم، تتبيله خاصة ومميزة. فروج ونص يوصل لكم وين ما كنتوا. بنهاية الفيديو هاي هدية مقدمة من المطعم لكم، خصم 20% لكل الطلاب وكل ايام الدوام داخل المطعم بس. فروج ونص صاير بالنص ببوليفارد دياله.